إصابة شظية طيران حربي 16 دخلت في ظهري من الخلف، كسرت عند التساريش، استقرت بالرئة، عملت عندي تهتك ونزيف داخلي. هاي الإصابة الأساسية يعني. الحمد لله حاليا وضعي الحمد لله ماشي حالي. يعني أما ظروف الإصابة كانت بسبب إنه تعرض البيت المجاور لبيتنا في غزة تعرض للقصف بدون تحذير، فشظايا الانفجار واللهب والركام ردمت بيتنا، وكنا احنا في حالة إنقاذ يعني نحاول ننقذ حدا تاني يعني، فكنا موجودين في الخارج قدام البيت يعني. كانت إصابتي أنا ومجموعة من أسرتي أكثر شيء يعني إصابة كانت. في أخ كان عنده إصابة خطيرة بالرأس زي الموجود بمستشفى العريش. طبعا في إصابات ثانية من أهلي يعني، ولكن ظروف التنسيق اعتبروهم يعني إنه يعني في ناس حالتهم أسوأ يعني جايين من السفر، فما بدهمش يعني عالجوهم هناك في المكان في المستشفيات الفلسطينية. طبعا احنا جينا هنا عملوا تنسيق وجينا على مصر، الحمد لله يعني لقينا رعاية طبية ممتازة. طبعا هذا الموضوع يعني خفف ألامنا إن شاء الله بسارع موضوع الشفاء بشكل أفضل بإذن الله تعالى. يعني المستشفيات المصرية متعددة فتحت يعني لكل الفلسطينيين يعني اللي صاروا في الحرب السوريين. الحمد لله يعني